ديالي. دابا غنمشي نجيبو البيض. كما شفت الدراري في فيديو راه بيضوا لينا الدجاجات، حمامات هي بيضات. البيض ديال الحمامة كما كتعرفوا راه غنخليو تيفقس باش نتولاو فشي وليدات زوينين beau gosses. الدجاج راه ها هو، شوف الضو غيتحرك باش نخرج، تنسد عليه عاوتاني. كما كتشوفوا الدراري، ثلاثة بيضات. بسم الله، البيضة الأولى، الثانية، الثالثة. تا الدراري حفظوا معكم البيض. الدجاج راه ها هو، فين شتا الدراري ما مغرقاش راه البيض، صافي قلت نديه، غادي نخليه غدا يخسر هكاك. فهمتو الدراري؟ بينما ما لقحش هاد الفروج راه صغير بزاف، ماشي صغير، ما قادش عليها، فهمتي؟ زاد انت. المهم راه الحمامة غدا نوريكم فيديو كامل. راه بيضات قادو العش، كنت خليتهم واحد النهاريات، كنت خليتهم كما قلت لكم، كنت خليتهم بوحدهم، كنت زعما خليت الباب محلول ياك. ما نكاش الدراري، قلت لكم كنت خليت الباب محلول وصيبوا العش بوحدهم، ما عاونتهم ما جبت لهم والو. خليت حد، خليت الذكر اللي جمع علاش حمامة خرجات وما جمعت والو، فهمتو الدراري؟ المهم راه الحمامة هو، لا ماشي هذا كاين داخل، هاد couple هذا راه كنت في الاول كنت كنخرجهم، فين بغات تهرب ليا وحده راه دخلتهم هنا تيبيضو ولا شي دايره، فهمتو الدراري؟ اللعيبة ديالنا. ودابا ان شاء الله غنهبطو ياكلو هما الدار، وحتى غدا ان شاء الله بحول الله نصور لكم الدجاج، نصور لكم زعما الحمام، البيض ديال الحمام، ونتلاقاو.